السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في القناه ديالكم عقارات بومكنا. اليوم مشاهدينا الكرام غادي نتحفوكم بمعنى الكلمه بواحد العرض جميل جدا، واحد العرض اللي تنظن من اجمل الشقق حاليا في مدينه مكناس بالنسبه للناس اللي تيبغيو المساحه الكبيره والمساحه الفاخره في نفس الوقت. هذا العرض مشاهدينا الكرام اللي غادي نقدمه لكم في القناه ديالكم عقارات بومكنا هو بطبيعه الحال عرض ديال واحد الشقه اللي جايه في واحد العماره اخ بلس 4. وهاد الشقه اللي جايه في العماره اخ بلس 4 تتوفر على مساحه ديال 137 متر في التيتر، وكذلك تتوفر على 3 ديال لي صالون زائد واحد اللمسه مكناسيه تقليديه زائد واحد لافينيسيون ما شاء الله. يعني لافينيسيون تتكلم وتتهضر. الى شفتوا مشاهدينا الكرام هذا الفيديو هذا راه غادي تلاحظوا فرق كبير، لافينيسيون اللي عطات جماليه كبيره والفصاله والمقاول بدع فيها باش يعطينا هذه اللمسه وهذا الفيديو الجميل جدا ديال هذا العرض الفاخر الفخم في نفس الوقت. اذا اول حاجه غادي نذكر الشمس ما شاء الله، الشقه مشمشه مقبله يعني جنوبيه مقبله الشقه، الشمس عليك في الصباح حتى العشيه وجايه في الدوبل فوا. اذا تنهضر على مرجان دوبل فوا ديال مرجان جايه هذه الشقه الفاخره الفخمه اللي المساحه ديالها 137 وفي الطابق الاول. اول حاجه مشاهدينا الكرام غادي نهضر على المكونات ديال هذه الشقه. اول حاجه على الصباغه بلاتينيا. الا لاحظتوا معايا دائما تنبقى نركز على الصباغه البلاتينيه اللي تكون سامبل بيضاء ما كاين لا الوان لا والو. شوفوا ما شاء الله، يعني الفيديو راه امامكم، يعني الصوره وضعتها باش تشوفوا اللمسه ديال هذه البلاتينيه والبياض ديالها اللي عطى واحد النوع الجماليه في النظره وتيفتح القلب وتيفتح العين وتتحس بواحد الراحه نفسيه بالنسبه لهذا الكولور هذا. ما كاين ما احسن من السامبل وكذلك ما كاين ما احسن من اللون الابيض مشاهدينا الكرام. كذلك الجليج هو جليج كومباكتو المساحه الكبيره. الا لاحظتوا معايا مشاهدينا الكرام هذا الجليج هذا اللي تيسمى الكومباكتو هو نوع جديد، يعني ماشي قديم بزاف ولكن نوع جديد واحد 4 سنين باش بان، وتيعطي واحد اللمسه في الارضيه احسن من الرخام وافضل من الرخام حتى في النظره ديالو. كذلك مشاهدينا الكرام هذا المقاول عطانا واحد الصوره جميله لهذه الصباغه الجديده اللي ما شاء الله هذه صباغه ماشي بابي بان، وصباغه اللي تنقولوا لها قشور ديال اما التمساح اما الجلد ديال الثعبان يعني الحنش، يعني في واحد الديزاين ما شاء الله. واخا دابا صورت لكم في الفيديو ولكن مباشره يعطي واحد اللمسه كما تشوفوا مشاهدينا الكرام جميله بزاف بالنسبه للصباغه ولهذا الديكور الجديد اللي دخل او الحرفيين دخلوه في الشقق ما شاء الله. كذلك هنايا عندنا الرخام جالاكسي. هذا الرخام مشاهدينا الكرام جالاكسي اللي كاين في هذا المربع، زائد اللمسه المكناسيه بالنسبه للصالون كما تشوفوا. هذه اللمسه مكناسيه بالنسبه للبلافون اللي عطى ما بين رونق رومي وكذلك بلدي، وكذلك دخل لنا مزدوج مع القبص، يعني منها تعطي واحد اللمسه قديمه ومنها تعطي واحد اللمسه جديده ومعاصره لهذه لافينيسيون اللي كاينه حاليا في الشقق المكناسيه. ودائما تنذكر الشقق المكناسيه اللي تتعرف واحد التطور كبير في العقار وتطور كبير حتى في لافينيسيون وتضاهي المدن المجاوره بحال فاس بحال كازا بحال الرباط وكذلك سالا قنيطره الى اخره. اذا هنا مشاهدينا الكرام العماره فيها لاسونسور وفيها الباركينغ ديال الطوموبيل، كل طبق فيه 2 شقق. عندنا هنا مشاهدينا الكرام واحد اللمسه ديال واحد الكوزينه بيضاء ما شاء الله. شوفوا على كوزينه اللي بون ايكيبي او بيان ايكيبي عفوا. هنايا كاين الميكرو اوند، هنايا كاين الفرن الكهربائي، هنايا كاين بلاك وكذلك كاين لاهوت. بالنسبه للديزاين والجوده ممتازه. هنا بلاصه لافيسي، وكذلك عندنا واحد الرخام عفوا عندنا واحد البالكون ممتاز بالجاج والانوكس ترومبي. اذا كما تشوفوا حتى الجليج هنايا كومباكتو، يعني جليج كومباكتو مشاهدينا الكرام ممتاز. بعض اللمسات مازال ما تفيناش بطبيعه الحال، فقط تنوريكم بعض اللقطات. ما شاء الله داكشي غزال. عندنا صالون في صالون زائد سيجور او صالون. انا ذكرت ان 3 صالونات باش تمتاز هذه الشقه هذه. عندنا الغرفه الاولى مشاهدينا الكرام
حتى البيبان شوفوا سامبل، عود ليتر مزيان، الجوده ديالو مزيانه وسامبل. عندنا هنايا الغرفه الاولى مشاهدينا الكرام. الغرفه الاولى اللي خارج منها واحد لاكو وواحد لاطيراس كبير. هاد لاطيراس وهاد لاكو مشاهدينا الكرام راه كبير، فيه لانستالاسيون ديال ماكينه الصابون، فيه كذلك انك دير بزاف ديال الحويجات هنايا تضيفهم. وهاد الشريجمات راه الاطلاله كما تشوفوا تا اينوكس مخدوم، الشراجم ديال برا باينوكس سيكوريتي. وكذلك ممكن الانسان يضيف بزاف ديال الحوايج في هاد لاطيراس او هاد لاكو هذا. هذه الغرفه الاولى. بالنسبه مشاهدينا الكرام، غرفه او الغرف اللي تتوفر عليهم هاد الشقه ثلاثه الغرف. الغرفه الاولى شفناها، عندنا الغرفه كذلك الثانيه الاطلاله اللي شفتوا كلها على لاكور. عندنا هنايا تبارك الله ما شاء الله واحد الصوره جميله بالنسبه لهاد البيوتا هادو، ديكور فينيسيو الصبغه كلها نفس اللون، وكذلك بلاكارات اللي مغلفين من الداخل ومن برا وكوليس بطبيعه الحال. هنايا السانيتير ما كاينش، ولكن السانيتير الجوده ديالو ممتازه. السانيتير ديال الكوكياج هو اللي غادي يكون هنايا، راه باينين كذلك من الجفنه رخام. شوفوا ما شاء الله الجفنه رخام. وهذا الدوش ديال وسط الدار كما تنقولوا، كما تشوفوا مشاهدينا الكرام، الدوش ديال وسط الدار فقط. كاينه واحد الديبالا هنايا كبيره بالنسبه لهذا المستوى اللي فوق ديال الدوش. دابا غادي ندخلوا في بدايه ديال البيت النعاس او البيت الرئيسي. البيت الرئيسي بطبيعه الحال تيتوفر على واحد الدوش ديالو بيرسونيل كبير متسع، كما قلت لكم مازال في اطار الانجاز، حتى هو بالجفنه ديالو وفي نفس لاكاليتي اللي غادي يكون لاكاليتي ديال السانيتير. وهنا عندنا الغرفه ما شاء الله تبارك الله، غرفه رئيسيه ممتازه. اذا مشاهدينا الكرام وصلنا لنهايه الفيديو. باش نعرفوكم على الثمن هو 80 مليون وقابل للنقاش. الطابق الاول اللي فيه المساحه ديال 137. بالنسبه للناس اللي كانوا متبعينا في القناه راه ديجا حطينا الطابق الاول ديال هذه العماره هذه، هو اللي مجاور لهذه الشقه هذه تباع. بقى لنا هذا المتراج ديال 137 باش حطينا لكم مشاهدينا الكرام هذا الديزاين، حيت مختلفه بهذه الزواقه ومختلف بعض الشيء على الطابق الاول اللي صورناه لكم ديجا شي سيمانه هذه. اذا مشاهدينا الكرام لا فينيسيون اللي شفتوا معايا لا فينيسيون ممتازه، لا كاليتي ممتازه ديال واحد العرض جميل جدا في مدينه مكناس في موقع مرجان. هذا العرض هذا تيتوفر على ثلاثه الغرف في ثلاثه ديال الصالونات ومطبخ اون ايكيبي بالبالكو ديالو، زائد جوج حمامات جوج طواليطات. داكشي غزال دايزو الكلام. اذا تبارك الله عليكم مشاهدينا الكرام، ما تنساوش الدعم ديالكم للقناه، تابوناو معنا باش يوصلكم الجديد العقاري في مدينه مكناس، وشكرا لكم.